بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنه يحجبني عن مسألتك خلال ثلاث، وتحدوني عليها خلة واحدة يحجبني: أمر أمرت به فأبطأت عنه، ونهي نهيتني عنه فأسرعت إليه، ونعمة أنعمت بها علي فقصرت في شكرها. ويحدوني على مسألتك تفضلك على من أقبل بوجهه إليك ووفد بحسن ظنه إليك، إذ جميع إحسانك تفضل، وإذ كل نعمك ابتداء، فها أنا ذايا إلهي واقف بباب عزك وقوف المستسلم الذليل، وسائلك على الحياء مني صوال البائس المعيل، مقر لك بأني لم أستسلم وقت إحسانك إلا بالإقلاع عن عصيانك، ولم أخل في الحالات كلها من امتنانك، فهل ينفعني يا إلهي إقراري عندك بسوء ما اكتسبت؟ وهل ينجيني منك اعترافي لك بقبيح ما ارتكبت، أم أوجبت لي في مقامي هذا سخطك، أم لزمني في وقت دعاي مقتك سبحانك؟ لا أيأس منك وقد فتحت لي باب التوبة إليك، بل أقول مقال العبد الذليل الظالم لنفسه المستخف بحرمة ربه الذي عزمت ذنوبه فجلت وأدبرت أيامه، فولت حتى إذا رأى مدة العمل قد انقست وغاية العمر قد انتهت، وأيقن أنه لا محيص له منك ولا مهرب له عنك، تلقك بالإنابة وأخلص لك التوبة، فقام إليك بقلب طاهر نقي، ثم دعاك بصوت حائل خفي قد تتأطى لك، فانحنى ونكس رأسه فانثنى قد أرعشت خشيته رجليه، وغرقت دموعه
خديه يدعوك بيا أرحم الراحمين ويا أرحم من انتابه المسترحمون ويا أعطف من أطاف به المستغفرون ويا من عفوه أكثر من نقمته ويا من لساه أوفر من سخطه ويا من تحمد إلى خلقه بحسن التجاوز ويا من عود عباده قبول الإنابة ويا من استصلح فاسدهم بالتوبة ويا من رضي من فعلهم باليسير ويا من كافى قليلهم بالكثير ويا من زمن لهم إجابة الدعاء ويا من وعدهم على نفسه بتفضله حسن الجزاء ما أنا بعسى من عساك فغفرت له وما أنا بألوم من اعتذر إليك فقبلت منه وما أنا بأظلم من تاب إليك فعدت عليه أتوب إليك في مقامي هذا توبة نادم على ما فرط منه مشفق مما اجتمع عليه خالص الحياء مما وقع فيه عالم بأن العفو عن الذنب العظيم لا يتعازمك وأن التجاوز عن الإثم الجليل لا يستصعبك وأن احتمال الجنايات الفاحشة لا يتكادك وأن أحب عبادك إليك من ترك الاستكبار إليك وجانب الإصرار ولزم الاستغفار وأنا أبرأ إليك من أن أستكبر وأعوذ بك من أن أصر وأستغفرك لما قصرت فيه وأستعين بك على ما عجزت عنه اللهم صل على محمد وآله وهب لي ما يجب علي لك وعافني مما أستوجبه منك وأجرني مما يخافه أهل الإساءة فإنك ملي بالعفو مرجو للمغفرة ومعروف بالتجاوز ليس لحاجتي مطلب سواك ولا لذنبي غافر غيرك حاشاك ولا أخاف على نفسي إلا إياك إنك أهل التقوى وأهل المغفرة صل على محمد وآل محمد
واقض حاجتي وأنجح طالبتي واغفر ذنبي. وآمن خوف نفسي إنك على كل شيء قدير وذلك عليك يسير. آمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد